ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في هذه الحصة. إذا في هذه الحصة إن شاء الله غنشوفوا ليكزيرسيس 16 17 بارون من الدرس ديالنا ديال لا كونتينيتي. Alors في هذا ليكزيرسيس فوالا تبعوا معايا ليكزيرسيس. في هذا ليكزيرسيس 17 l'exercice 17 on a une fonction qui est contenue sur R prévu de 2 est définie par le tableau de variation suivant. On a le tableau de variation ديال f. هذا هو le tableau de variation عطاوه لينا واجد. Donc la fonction continue elle est R prévu de 2. إذا خصنا نعرفو نتعاملو مع لو طابلو فارياسيون. هنا لو طابلو فارياسيون باش نشرحوها شي حاجه شي بعض المسائل نشرحوهم اللي كنا شفناهم السنه اللي فاتت من طبيعه الحال. فاش تنكتب هنا موان 2 موان انفيني وهنا موان 2 كنقصد بها لا ليميت في موان انفيني ديال اف دو اكس هي موان 2. هنا فاش كنكتب هنا 0 هنا 4 يعني ليميت كاين بارون اف دو 0 هي 4. هنا فاش تندير هنا جوج وتندير جوج طوطا يعني لا فونكسيون نون ديفيني 2 ني با ديفيني يعني اف ديال جوج ما كايناش ولكن كاينه ليميت ا غوش اللي هي الجهه هذه هي ا غوش ليميت هي موان انفيني والجهه هذه ا غوات ليميت هي بلس انفيني. بالنسبه هنا ليميت بلس انفيني هي 0. إذا لا كيسيون هي ديتيرميني لو نومبر دو سوليسيون ديال ليكواسيون اف دو اكس ايكال 3. كاينين 3 كيسيون. نبداو بهذا بروميير كيسيون اللي هي ديتيرميني لو نومبر دو سوليسيون ديال ليكواسيون اف دو اكس ايكال 3. شنو كنقصدو بهذا السؤال؟ كنقصدو به هاد المعادله هادي شحال عندها من حل. بطبيعه الحال اون ريزولف ليكواسيون بحال هكا دون لو دومين اللي هو ار بريفي دو 2. الوغ هذا فونكسيون كيفاش غادي نعرف هاد ليكواسيون شحال عندها من حل؟ اول حاجه اللي خصنا نكونوا عارفين الا تبعنا طابلو دو فارياسيون هذا هو لو طابلو دو فارياسيون. دونك الا تبعنا لو طابلو دو فارياسيون اف دو اكس فين تكون عندنا اف دو اكس تكون عندنا في هذا الخط هذا. دونك اف دو اكس كتبدا من موان 2 حتى ل 4 و تفضل لنا من 4 حتى موان انفيني عاوتاني من بعد هنا تنتقل من بلس انفيني حتى ل 0. اكس دائما هذا هو لا كاز ديال اكس وهذا هو لا كاز ديال اف دو اكس هي هذه. دونك اف دو اكس كتغير بهذه الطريقه هذه يعني اف دو اكس هنا ستريكتومون كرواسونت هنا ستريكتومون ديكرواسونت وهنا ستريكتومون ديكرواسونت. فاش ندير السهم بحال هكا اذا نبداو على بركه الله. كيفاش غادي نعرفوا هنا اف دو اكس ايكال 3 شحال عندها من سوليسيون؟ يسوفي دونك اف دو اكس كتغير هنا يعني نشوفوا اف دو اكس شحال من مره يمكن لينا تساوي 3. الا كانت كتغير من موان 2 حتى ل 4 واش كاينه 3 هنا؟ بطبيعه الحال كاينه 3 يعني اف دو اكس غتبدا من موان 2 غتبقى طالعه حتى ل 0 حتى ل 1 حتى ل 2 حتى ل 3 حتى توصل ل 4. 3 نقولوا مثلا كاينه هنا موان 2 موان 1 0 دونك غادا 1 2 3 4. دونك كاين واحد 3 هنا واحد 3 كاينه هنا في هذا الخط هذا. عاوتاني نشوفوا هذا الخط هذا غتبدا لا فونكسيون هابطه من 4 حتى لموان انفيني يعني 4 3 2 0 انسي دو سويت توصل قلنا 3 كاينه 3 4 3 وغتبقى هابطه. كاينه واحد 3 هنا وكاين واحد 3 هنا يعني كاين واحد الحل في هذا الانترفال اللي نقدروا نسميوه الفا 1 وكاين واحد الحل في هذا الانترفال 0 2 اللي نقدروا نسميوه الفا 2. لي سوليسيون كاينين هنا. اذا هنا نفس الشيء من بلس انفيني حتى ل 0 واش كاين هذا على 3 بطبيعه الحال بلس انفيني غادي نوصلوا حتى ل 3 ونكملوها ل 0. دونك من طابل الفارياسيون كيبان لنا بان كاين 3 ديال لي سوليسيون. كاين واحد لا سوليسيون في موان انفيني 0 وكاينه واحد لا سوليسيون في 0 2 وكاينه واحد لا سوليسيون في 2 بلس انفيني هذه سميها الفا 3. دونك ليكواسيون اف دو اكس ايكال 3 ادمي 3 سوليسيون. كيفاش غادي نديرو نخدمو هنا الفكره باش كنبينو هاد لي زيكواسيون بعدا عندهم دي سوليسيون. دونك حنا باش كنبينو لي زيكواسيون بحال هكا عندهم دي سوليسيون دونك حنا عندنا واحد الطريقه ديال بي في اي مثلا ولا اون ريزول ليكواسيون يعني نحلو المعادله. ولكن هنا ما نقدرش نخدمو بلا ريزوليسيون ديال ليكواسيون بي في اي شيئا ما غادي يكون انترفال دونك لي كونديسيون شويه الانترفال موان انفيني حتى ل 0 دونك فيه لانفيني ميمكنش نخدم التي في اي وانا جوج بلس انفيني ميمكنش نخدم التي في اي. حتى الا خدمت التي في اي خصنا نصغر الانترفال. حنا شفنا هادشي في لي زاستوس هادو شفناهم في ليزيكزيرسيس اللي قبل. دونك فاش يكون عندنا الانترفال فيه لانفيني وبغيتي تخدم التي في اي خصك تصغر الانترفال يعني خصك تقلب على واحد او بي واحد الانترفال داخل لانفيني اللي يكون كيفيريفي لي كونديسيون ديال تي في كيفيريفي كيحقق لينا الشروط ديال تي في. الوغ دابا حنا بالنسبه لنا كيفاش غادي نديرو نخدمو بواحد الطريقه بحال لا ميثود اللي بغيت تكون فهموها مزيان. شنو هي لا ميثود؟ تخدمو بليماج دانترفال. دابا الا خدينا هاد الانترفال هذا موان انفيني 0 ليماج ديالو غتكون هي موان 2 4. شنو غادي نكتبو؟ اون اف دو موان انفيني 0
Donc, il y a 0 d'argent, mais chez Mouchkin, de l'intervalle fermé, égal. Donc, f de l'intervalle moins l'infini 0 égal. Mais moins l'infini est 0, les images moins 2, 4. L'intervalle est pas de la fonction croissante. Donc, il y a moins l'infini kharja, tel moins 2 reste ouvert, et qu'on intervalle kharj de l'alaka. 4, l'image de 0, il y a 4. 4, il y a 0 fermé, 4 est confirmé. Voilà qui nous la justification. Car, nous avons la justification de l'alaka. Car, f, qui fait l'intervalle? Je vais vous dire l'image de l'intervalle, ou quand vous voulez l'intervalle, خاص جوج ديال الشروط اللي هما la continuité ou la monotonie. Donc car f est continue de l'intervalle continue et croissante sur l'intervalle هذا moins l'infini 0 sur moins l'infini 0. Donc voilà, احنا درنا l'image de l'intervalle. Il y a la fonction croissante à l'intervalle au continu de l'intervalle. Il y a l'image de l'intervalle moins l'infini 0 غادي يكون هو moins 2 4. هذه اول حاجه. ثاني حاجه نقولوا 3 بان كاين هنا يعني داكشي اللي كتبناه هنا وهضرنا عليه شفويه غادي نحاولوا نكتبوا لا ريداكسيون ديالو. لا ريداكسيون ديالو اللي غادي تلاحظوا هو ان فيها واحد شويه ديال الصعوبه ولكن خصنا بصراحه هاد لا ميثود هي تري امبورطونط خصنا نضبطوها ونبقاو عاقلين عليها. Donc, à des conditions, f de moins l'infini 0 ou moins 2, 4. Et moins 2, le 3 appartient à l'intervalle, et moins 3 appartient à l'intervalle, f ou l'intervalle, moins 2, 4. إذن appartient à l'intervalle moins 2, 4. العدد 3 كاين في l'intervalle moins 2, 4. C'est normal, 3 compris entre moins 2 et 4. C'est-à-dire 3 راه كاين في f ديال هذا الانترفال. حيت moins 2, 4 هو هذا الانترفال هو f ديال moins l'infini 0. C'est-à-dire 3 appartient à f moins l'infini 0. Et donc, il a qu'un 3 appartient à l'image d'intervalle. يعني في هذه الحالة هنا شنو كنحاولوا نخدموا؟ كنخدموا بالإيماج دانترفال باش نبينوا هذه الإيكواسيون عندها اون سوليسيون. إلا كان 3 appartient à moins l'infini 0 كيعني شنو كيعني هادشي؟ سيتادير كاين واحد ألفا il existe au moins ألفا نسميها ألفا 1 appartient لهذا الانترفال moins l'infini 0 tel que f de alpha 1 égale 3. إذا كان 3 كينتمي لهنا شنو عندي أنا هنا؟ عندي لي زيماج عندي لي f de x يعني 3 كيتكتب على شكل f de x كاين واحد x tel que 3 égale f de x وهاد x هذا بالضبط هو نسميه ألفا 1 مثلا كاين أو موان واحد ألفا 1 في موان انفيني 0 tel que f de alpha 1 égale 3 حيت 3 appartient ليماج هذا الانترفال. هادي مهمة هاد لاستيوس هادي فاش يكون 3 appartient لواحد ليماج لواحد الانترفال كيعني هاد 3 كيتكتب على شكل f de x دونك هادي très important. Alors maintenant ولكن alpha 1 شحال كاينه من سوليسيون في موان انفيني 0 كاينه سوليسيون وحده كاينه alpha 1 وحده يعني شنو خصني نقول؟ خصني نقول alpha 1 unique et alpha 1 est unique علاش؟ اولا et comme f est strictement croissante là l'intervalle f est strictement croissante sur l'intervalle là, sur l'intervalle moins l'infini 0 strictement croissante sur moins l'infini 0 alors il est quand f strictement croissante يعني طالع لي ليك وبالتالي كاين عدد واحد اللي ليماج ديالو هو 3 يعني ما يمكنش تكون 3 جوج المرات جوج الاعداد هنا كاين عدد واحد حيت strictement croissant. Alors, et comme f est strictement croissante dans l'intervalle, alors alpha 1 est unique. C'est-à-dire, on se parle de المسألة هذه أنا بغيت حل واحد هنا إذا c'est-à-dire واخا أنا بالنسبة عليها c'est-à-dire كاين ألفا واحد يعني هنا ممكن نعاود نكتب هذه الجملة ونكتب il existe unique alpha 1 il existe unique alpha 1 appartient à l'intervalle moins l'infini 0 tel que f de alpha 1 égale 3. إذا شنو قلت هنا؟ قلت كاين حل واحد في هذا الانترفال اللي هو alpha 1 اللي ليماج ديالو هو 3.
فوالا دونك لقينا اون سوليسيون في هذا الانترفال. حنا هادشي كامل بطبيعه الحال كنديرو خصنا نكونوا فاهمين بان كاينه سوليسيون هنا كاينه سوليسيون هنا كاينه حنا هنا. اذا هذه الاولى هذه يلاه درنا هذا الانترفال هذا. مانتنون خصنا نديرو الانترفال 0 يعني لو ميم ترافاي. هذا الترافاي هو نفسه غادي تعاود في هذا الانترفال 0 ولكن غادي نلقاو اون اوتر سوليسيون اللي غنسميها الفا 2 يعني غادي نلقاو واحد الحل ثاني اللي غنسميه الفا 2 اللي غادي يكون في الانترفال 0 2. فوالا دونك شنو غادي نديرو؟ غنديرو ليماج د الانترفال 0 2 ليماج د الانترفال نقراو هادشي عفاكم. اون باس مانتنون ليماج د الانترفال 0 2 اف ديال 0 2 نغير هذا الانترفال غادي يولي اف ديال 0 2 f ديال 0 2 هنا اوفير لان عندي جوج خطوطات دونك لا فونكسيون فاش كندير هاد الخطوط هادو بجوج كتعني لا فونكسيون f ني با ديفيني في 2 يعني f ديال جوج ما كايناش f ديال 2 ما كايناش لا فونكسيون f ني با ديفيني au point 2. Alors قلنا غنديرو f ديال 0 2 f ديال 0 2 2 غادي يكون اوفير مي هاد الانترفال غادي تقلب. علاش غادي تقلب؟ حيت لا فونكسيون ديكرواسون قلنا في الدرس فاش يكون لا فونكسيون ديكرواسون هاد الانترفال كيتقلب يعني كيولي دابا هنا كان اوفير فيرمي وهنا اوفير غادي يولي العكس غادي يولي هنا الجهه الاولى اللي اوفير الجهه الثانيه فيرمي. ولكن بالنسبه لي زيماج الجهه هذه هي اللي غنسبقوا دابا هنا عندي 4 مو لانفيني حنا غنسبقوا الانترفال خصو يسبق من عدد صغير مو لانفيني 4 اذا مو l'infini ouvert ou 4 fermé. Donc l'image à l'intervalle est ouverte. Car f est continue et décroissante, mais croissante, décroissante sur l'intervalle. L'intervalle ماشي مو l'infini 0, l'intervalle ديالنا الثاني اللي هو 0 2 sur 0 2. Voilà ce qui va changer في هاد la question, في هاد l'étape الثانية ديال 0 2. هنا et 3 appartient 3 كاين تامين هنا 3 appartient moins l'infini 4 3 appartient moins l'infini 4 فعلا من moins l'infini حتى ل 4 راه كاينه 3 c'est-à-dire 3 appartient لهاد f l'intervalle f ديال 0 2 يعني هاد 0 moins l'infini 0 غادي يتبدل ب 0 2. هنا الا لاحظتوا اللي فهم الجواب الاول غادي يفهم هذا اللي فهم هذا الانترفال هذا غادي يفهم هذا يجي ساهل حتى هذا يجي صعب. إذا c'est-à-dire il existe alpha ولكن une autre solution alpha 2 كاين واحد alpha 2 في هذا الانترفال tel que f de alpha 2 égale à 3 tel que f de alpha 2 égale à 3 et comme f est strictement ماشي croissante هنا alpha 2 appartient à l'intervalle الثاني alpha 2 كاينه في هذا الانترفال 0 2 نصححو حتى هذه et comme f est strictement décroissante sur l'intervalle 0 2 حتى هي نفس الشيء فاش تكون strictement monotone كتكون l'unicité ديال la solution. Alors alpha 2 est unique c'est-à-dire il existe un seul alpha 2 كاينه alpha 2 وحده في l'intervalle 0 2 في l'intervalle 0 2 tel que f de alpha 2 égale à 3. Alors, on a trouvé la deuxième solution. Donc, on a une solution, alpha 1, on a alpha 2, on a alpha 3. Et dans cette chose, on va sur l'intervalle 2 plus infini. Je vais vous sur l'intervalle 2 plus infini, on a f de 2 plus infini. 2 plus infini, c'est qu'on ouvert. Donc, l'intervalle est ouvert, jouer, juge, ouvert. Il donne juge plus infini. 2 plus infini. Égale l'image d'intervalle 2 plus infini il y a 0 plus infini. وحيت هنا جوج اوفر حتى هنا غيكون جوج اوفر. جوج plus infini. Donc l'image d'intervalle 2 plus infini pardon هو 0 plus infini. 0 plus infini. من بعد et comme car f est continue et décroissante sur l'intervalle اللي هو 2 plus infini. L'intervalle 2 plus infini. La fonction est décroissante là. Donc l'image de l'intervalle va découvrir 0 plus infini. Ou h continue, donc l'image de l'intervalle 2 plus infini est 0 plus infini. Et 3 appartient. D'abord je trouve 3 qui est 3 appartient 0 plus infini. Donc on dit ça fait 0 plus infini. 3 appartient 0 plus infini. L'intervalle là.
هذا الانترفال هذا اللي لقيت حسبت ليماج ديالو لقيتو هو 0 بلس انفيني 3 كاين هنا خصك ضروري دير طابلو باش يساعدك تجاوب على هذا السؤال بحال هكا c'est-à-dire 3 appartiennent f ديال 2 بلس انفيني f ديال 2 بلس انفيني دونك هاد لا ريداكسيون شي شويه صعيبه من الاحسن تشدو هاد لا ريداكسيون تحاولوا تعقلوا عليها مزيان اذا il existe au moins alpha 3 appartiennent 2 plus infini donc نفس la rédaction غتعاود 2 plus infini tel que f de alpha 3 égale à 3 et comme f est strictement décroissante sur l'intervalle اللي هو 2 plus infini alors alpha 3 est unique c'est-à-dire il existe un seul alpha 3 unique alpha 3 tel que f de alpha 3 égale 3. Et donc, je vais dire la conclusion ديالها. Conclusion. Donc, درنا هاد ثلاثة هادو كاملين، غادي نديرو conclusion. L'équation f de x égale 3, l'équation f de x égale 3 admet 3 solutions. Alpha 1 et alpha 2 et alpha 3. Très bien. Donc l'équation a 3 des solutions. قال لك هنا déterminer le nombre de solutions. احنا حددنا شحال كاين ديال les solutions. Alors, بالنسبة à la deuxième question نفس الشيء قال لك déterminer le nombre de solutions. هذه هي la deuxième question قال لك déterminer le nombre des solutions de f de x l'équation f de x égale 0. يعني بنفس الطريقه تماما غير هذه المره عندنا اف دو اكس ايكال 0 لو ميم ترافاي حاولوا تعاودوه يعني هادشي اللي درنا حاولوا تعاودوا لو ميم ترافاي ولكن هذه ليكواسيون اف دو اكس ايكال 0 ومن بعد تشوفوا لا ريبونس صحوا لك الشيء اللي درتو في واحد الفيديو اللي غادي نديرو من بعد ان شاء الله لا سويت ديال هذا التمرين هذا. الوغ ميرسي دو فوتر اتونسيون، نتلاقاو المره الجايه ان شاء الله باش نكملوا التمارين ديالنا. ميرسي.